يا ترى انت من الناس اللي بتصحى كل يوم وتقول لنفسك لازم فنجان قهوه؟ ولو فكرت تبعد عن الكافيين هتعمل ايه؟ الموضوع مش صعب زي ما احنا فاكرين، عندنا 10 بدائل رهيبه هتغير لك يومك وتخليك غير عادي، كل ده طبيعي ومن غير كافيين. عايز تعرف التفاصيل؟ يلا بينا. لو كنت أول مرة تشوفني فأهلا وسهلا بكم في قناة لحظة اكتشاف. معكم محمد السيد، دي قناتنا اللي بنقدم فيها كل ما هو جديد وخاص بالعلم والمعرفة. لو لسه ما اشتركتش في القناة فيا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. نركن بقى المقدمات على جنب ونخش سوا في موضوع النهارده. وأول بديل معانا النهارده هو النعناع المغلي. مش بس هو ريحته منعشة، لكن كمان هو مشروب بيساعد على عملية الهضم وبيخليك نشط طول اليوم. النعناع بيحفز الجسم على الاسترخاء طول اليوم، وكمان بيحتوي على مواد مضادة للأكسدة بتساعد في عملية الدورة الدموية، وده بيديلك طاقة أكبر من غير ما تحس بتعب وإرهاق. مش بس مشروب منعش، ده كمان مهدي طبيعي للأعصاب وهيخليك مركز طول اليوم. الجنزبيل بالليمون. الجنزبيل مع الليمون بيحسن الدورة الدموية وبيساعد على تعزيز المناعة بشكل طبيعي، ولو جربته مرة هتحس بفرق كبير وإنك قادر تكمل يومك من غير قهوة. الجنزبيل معروف بقدرته على تقليل الالتهابات وتحسين عملية الهضم. كمان الليمون فيه فيتامين سي اللي بيساهم في تقوية الجهاز المناعي، وده بيخليك تحس بنشاط وتركيز من أول ما تبدأ يومك. تالت حاجة التمر والمية. لو مش قادر تسيب السكريات في القهوة فجرب التمر مع المية. التمر مليان طاقة طبيعية وسكريات سريعة الامتصاص، والمية هتخلي جسمك يستفيد منه بأقصى درجة. ده مش بس بديل الكافيين، ده وقود جسمك طول اليوم. التمر مليان بالمغنيسيوم والبوتاسيوم اللي بيحسن أداء القلب والدورة الدموية، كمان بيساعد في تجديد الطاقة بشكل غير طبيعي من غير ما يكون فيه تأثيرات جانبية زي الكافيين. رابع حاجة اللبن بالعسل. ده مشروب دافي وبيهدي الأعصاب. العسل بيمنح الجسم طاقة بشكل مستدام، واللبن فيه البروتينات اللي بتساعد في نمو العضلات وتحسين الجهاز الهضمي. لما تبدأ به يومك هتحس بالفرق. العسل بيحتوي على خصائص مضادة للبكتيريا وبيساعد على تحسين الأداء الذهني والتركيز، في حين إن اللبن بيحسن من عملية الهضم ويقوي العصاب. المشروب ده مثالي للي عايز طاقة بشكل مستمر على مدار اليوم. خامس حاجة عصير البرتقال الفريش. البرتقال هو المصدر الطبيعي لفيتامين سي، واللي بدوره بيساعد في تقوية الجهاز المناعي وتحسين طاقتك. العصير الطازة ده مش بس طبيعي، ده كمان هيساعدك تحسن يومك على المدى الطويل. طبعا مليان مضادات أكسدة، وده بيساعد الحفاظ على القلب والأوعية الدموية. البرتقال فيه مادة اسمها فلافونيدات بتساهم في تحسين الذاكرة والتركيز. سادس حاجة الشاي الكشري، وطبعا بسكر قليل. الشاي الكشري بلمسته المصرية المميزة هيدي جسمك طاقة وكأنك شربت قهوة، ومع الوقت هتلاحظ إنك تقدر تبدأ يومك من غير كافيين. الشاي الكشري فيه كافيين بس موجود بنسبة قليلة عن اللي موجود في القهوة، يعني هيحصل انتعاش طبيعي من غير الآثار الجانبية للكافيين. كمان الشاي بيحتوي على مواد مضادة للأكسدة بتساعد في تحسين القلب والشرايين. الكمون المغلي. الكمون مش بس عشان الهضم، لكنه كمان بيساعد على تنشيط الجسم. لو شربته مغلي هتحس بفرق كبير في طاقتك. الكمون هيخلي جسمك يشتغل بكفاءة ومن غير ما تحس بتعب. طبعا الكمون غني بالمعادن زي الحديد والمغنيسيوم، ودول بيساعدوا في تعزيز الطاقة بشكل مستمر، وكمان هو معروف بقدرته على تحسين الهضم وتحسين الدورة الدموية. خل التفاح مع المية. ده مشروب سحري بيخفف الهضم وكمان بيساعد على تقليل الوزن. لو عايز طاقة ونشاط طبيعي خلي مع شوية مية نقطة صغيرة في الصباح، ودي بداية قوية لليوم. خل التفاح بيحتوي على حمض الأسيد اللي بيحفز عملية الهضم في الجسم، ده بيساعد على حرق الدهون وتحفيز الطاقة، وكمان بيحسن من توازن الحموضة في الجسم، وده طبعا بيحسن عملية الهضم. القرفة بالحليب. القرفة مع الحليب هو مزيج طعم خرافي، مش بس بيديك طاقة، ده كمان بيساعد في تنظيم مستويات السكر في الدم. في الشتاء المشروب ده هيخليك دافي، ومش بس كده هيخليك نشط طول اليوم. القرفة بتعتبر من أفضل التوابل اللي بتساعد على تنظيم معدل السكر في الدم وتحسين الدورة الدموية. وكمان الحليب اللي قلنا بيحتوي على الكالسيوم والبروتين اللي بيساعدوا في تقوية العظام والعضلات. وآخر بديل هو المية. ليه؟ لأن المية هي أساس الحياة، وأنت لو شربت كمية كافية منها هتحس إنك مليان طاقة ومن غير أي مواد مش طبيعية. المية هتنقي جسمك وتديك انتعاشة لا تتخيلها. الماء بيحسن من جميع أجهزة الجسم، من الجهاز الهضمي لحد الدورة الدموية، ولما جسمك يكون رطب هتحس بطاقة أكبر وذهن صافي. دلوقتي لما فكرت في البدائل دي، إيه أكتر مشروب شد انتباهك؟ هل هتجرب النعناع المغلي ولا الجنزبيل بالليمون؟ ولا هتبدأ يومك بالقرفة بالحليب؟ وفي النهاية مش المهم أنت هتشرب إيه، المهم إزاي هتغير نشاطك وتبدأ يومك بطاقة طبيعية. جرب واحدة من البدائل دي وابدأ يومك بشكل مختلف. سؤال أخير، لو أنت من الناس اللي معتادة على الكافيين، جربت تفتكر نفسك إزاي تكون نشط من غيره؟ إيه رأيك لو جربت تاخد خطوة وتغير عادتك؟ قولوا لي في التعليقات وخليني أسمع رأيك.
لو الحلقة عجبتكم ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد، وتتفرجوا على الحلقات اللي فاتت. خليكم دايما نشيطين وابدأوا اليوم بطاقة حقيقية. سلام.